بيسان ومحمود، شغلتوا العالم، شغلتوا العالم بيسان ومحمود. نحن دائما شغالين العالم. اما لحتى يكون في عالم بهالضيعه، والحشا هالضيعه كلها ما فيها جنس العالم منك وشر بخاطرك. لسه ما بلشنا. لسه في جزء ثاني كانه. ليش مسلسل يعني؟ مش مسلسل، تمثيلية اجتماعية. محمود ابو شو؟ ابو شو انا؟ ابو خميس، جودة ابو خميس. يعني انا ابو امجد. لا لسه سر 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 سر. لك قولي قولي دخيلة قوالي. ماما okay دايما بتقول له ابو جبل. ابو جبل. بس انا مو مقتنعة بالاسم بصراحة يعني. مبروك ان شاء الله، بس الولد ما سميناه احنا الولد. لك ريتك تلحس وهالولد انقلع. اسمي جبل يعني انا ام جبل، فهمت علي بصير؟ بشعة الكلمة، بشعة كثير. كل العالم مشغولة انه خطيب بيسان بلا دقن. لك ولد صغير فراخ فراخ، لو رجال مشورب مثلي ما بزعل ما بتضايق، بس ولد صغير ما عمره 15 سنة. فهل بيعني لك قصة دقن ولا بلا دقن؟ على ليك جد. ما حد انا مرة ربيتها 3 ايام قام قالت لي شيلها. يا عم الله 3 ايام. هاي 3 ايام. لا هي بتحب هيك بيسان. يعني انت بتحبي محمود بلا دقن؟ لا انا بحب انه بما انه هو عمره 20 سنة لسه، فبحب يعيش عمره مثل ما هو موجود، يعني ما بحب يكبر من حاله. بس على القليل يعني ربي شوارب ولا بجدي مشان الناس تميز، الواحد من البعيد بيميزش، بس ربي شوارب وخفف لي هاي الطنبورة يا زلمة. بحس انه لا يعني لسه بكير على اللحية وهالاشياء. بدها يعني اربيها بربيها، ما بدها لا عادي. بحضي بحضي ما تصير لي فرصة لربي فهني القادحين، سواء بسوادهم او بعد. بس مين نقالك الفستان؟ انا. انت لحالك؟ Yes yes. Okay. عندي فستان هدية من مدير مؤسسة الدواجن، الله يرحمه، مات قبل ما يشوفني لبسته. والله هيك كله ريش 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 ريش، بتقول ناطف كل ريش هالجاجات اللي عنده وحطن فيه. انا بيسان شايفها بمنامي من 3 سنين. والله. شو كان المنام؟ ليش حتى وقت كنا نايمين كان يتركنا لعبة في عيونه، عيونه مثل الجني كان يطلع لي بالمنام. المنام، شفت اني انا وياها بنفس السيارة وكنا عم نحكي. بشتري سيارة وكل يوم باخذك وبكزرك فيها. أنا بسوق. لا أنا بدي سوق. لا أنا بسوق. أنا بسوق. أنا بسوق. ومن زلي بطلت أشتري سيارة. شفت اني انا وياها بنفس السيارة وكنا عم نحكي، وفقت من المنام معجب فيها، انا كنت ما بعرفها ولا هي بتعرفني. هذا حلم هذا؟ ولك هذا كابوس. انتوا بقيتوا فترة friends؟ ايوه 8 شهور ما حدا بيعرف. نحن بنعرف بكره اذا فا غيم ولا فا شمس. ايوه. لا هلا ايه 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 بدون صوت. حكى لك عن شي بنت بهال8 شهور؟ فيني شلون بده يحكي لي عن بنت يعني؟ انه بركي هيك حركات حرقص. انا بصراحة ما في بنت خرطت مشط غير بيسو. تقل حالك شوي، العمى في عيونك العمى، بكره بيعملوا فيك مثل ما عملوا مع اسعد. جد بيسو بتسكر كل ملف البنات. بس لحظة لحظة. حاضر. تعرفوا لهذا مفتاح الغاز؟ الانجليزي. الانجليزي ريتك. فهمت علي؟ لا ما فهمت. هذا مفتاح الانجليزي، اذا بتجيب سيرة لحدا انياعك بدي فك لك اياهم. فا هلا انقلع. انا ما رح اقتنع بكلامك لاسمع شيء هلا، باعتباره صار هدوء، انا حابب اسمع شيء. شو تسمع؟ اسمع شيء بصوت بيسان. يلا بصوتي. سمعيني شيء باعتبار صار هدوء، مو لا انا مع العريس اللي بده يسمع. انت العريس ما هيك؟ ان شاء الله اذا وافق سري هالقطعه بكون انا العريس. بده يوافق، شو الشغلة على كيفه؟ بالصرمايه. سمعني لشو؟ صافي الصوت ولا شد المصفاية؟ لا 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 صافي كثير، صافي كثير. عم بتعلق فيك شوي شوي وعم حس بحني لما بتمرق حدي وبرجوف. الأغنية محفوظة عندي بالسجلات، بتحب أعمل لك نسخة على شي ورقة؟ ذاك من زولك، يمكن تلزمنا مناسبات أخرى. عريس شلون صوتك؟ انا؟ والله يا سيدي أنا صوتي ما من حسيان بعتقد أحسن مني. ماما okay دايما بتقول له أبو جبل. يا حسرتي، كنت مفكرك جبل عالي بينشد الظهر، ف طلعت سهل واطي الكل على أنا بعيونك ضحكتني بنص الحزن. تعا تعا من ام الطنوفس. ايوه ام الطنوفس. دايما سابقيننا بخطوة.